رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. والله خبير بما تعملون. والله خبير بما تعملون. والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر شاهدين على أنفسهم بالكفر شاهدين على أنفسهم بالكفر شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر يعمرو नहीं है, फिर से पढ़े इन्नमा. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله ولم يخش إلا الله ولم يخش إلا الله إلا الله
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أن يكونوا फिर से पढ़ें फ़असा से और हमज़ा को वाज़े करें यकूनू फिर से पढ़ें अन यकूनू أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن फिर से पढ़ें ज़बर ज़ेर पेश को उसकी जगह पे पढ़ें मस्जिदिल हरामी हरामा नहीं है हरामी फिर से पढ़ें व इमारतल कमन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वजाहद फी सबीलिल्लाह لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا
أبدا إن الله عنده أجر عظيم أجر عظيم إن الله عنده أجر عظيم फिर से पढ़ना इन्ना अल्लाह फिर से يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء وإخوانكم फिर से पढ़ें إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون يتولهم फिर से ومن फिर से यतवल्लहुम इसको यतवल्लाहुम नहीं पढ़ेंगे लाम पे क्या है जबर इसको लंबा खींचेंगे फिर क्यों खींच रहे फिर से पढ़े वमई قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد
وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره يأتي الله بأمره फिर से हत्ता यأती अल्लाह बिअम्रिह फिर से हत्ता यأती अल्लाह बिअम्रिह वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين कोशिश करें थोड़ी सी और ऊंची आवाज से पढ़ें ठीक है फिर से पढ़ें इसको वदाक़त عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا
فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن الله عليم حكيم إن الله عليم حكيم عليم حكيم عليم حكيم إن الله عليم حكيم إن الله عليم حكيم عليم عليم من नहीं عليم عليم फिर से إن الله إن الله عليم حكيم better سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله